لك بس يصير اسماء الشهداء. شباب الدرزنكي الابطال. يا شباب الرصاص سيفوه للجبهات الله يرضى عليكم. القائمة الكاملة لشهداء جبهة خناصر الابطال الذين قضوا في الدفاع عن عرضنا وارضنا وشرفنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الشهيد البطل احمد طاحوش ابن عبدو. الشهيد البطل حمزة عبد الرحمن بن محمد. الشهيد البطل خالد العرابي بن حمدي. الشهيد البطل منير عكيس بن عبد الغني. الشهيد البطل عبد الهادي عرابي بن محمد. الشهيد البطل يوسف فارس بن رياض. الشهيد البطل خالد عبد السلام بن عبد الرحمن. الشهيد البطل محمد صباغ سويد بن محمود. الشهيد البطل عبد الرحمن ابراهيم بن احمد ابو عراق. الشهيد البطل احمد مخيم بن احمد. الشهيد البطل زكريا شعبان بن عبده. الشهيد البطل محمد مصطفى بن احمد. الشهيد البطل حسن بن محمد بن حسين. الشهيد البطل محمد عبابي بن عبد الهادي. الشهيد البطل محمد عاصي بن حسين. الشهيد البطل حسين مواس بن عيسى. الشهيد البطل عبد المهيمن مروه بن مروه. الشهيد البطل حسن حسن بن محمد الشريف. الشهيد البطل سامر صباح بن عبد القادر. الى جميع الشهداء اللي قضوا في معركة الشرف والبطولة، إلى منا الفاتحة جميعا بصوت واحد وبقلب واحد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. صلى الله عليه وسلم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون. الشهداء احياء عند ربهم ونحن الاموات. بس يا شباب، الكلمة السياسية اللي لازم كل العالم القاسم الثاني يعرف ايش الوضع وايش الترتيبة اللي بس هو بس هو يا شباب، نحن مشان ما حدا يصير عنده غشاوة في عينيه. انا سهرت. الوضع الراهن اللي معول على امريكا واللي معول على الاتحاد الاوروبي انه خرجوا وقفوا جنب الشعب السوري. يا شباب، نحن بالنسبة لنا واعيين بين يعني كتل وعالم كله واقف مع الخنزير بشار الاسد. ما حدا يعتقد ولا حدا يفهم ان العالم بده ينصر الشعب السوري. نحن علينا انه يا شباب انه جميعا نحن نعتمد على الله ثم ابطالنا المجاهدين. نحن يا شباب يلا الكاميرا. شباب بعد اذنكم، بس هي اخر فقره رح نساويها، خلي الصوت عالي شباب. يلا شباب، احمد طاحوش مو نسيانينو، احمد طاحوش مو نسيانينو، حمزة محمد مو نسيانينو، حمزة محمد مو نسيانينو، خالد عرابي مو نسيانينو، خالد عرابي مو نسيانينو، منير الغالي مو نسيانينو، منير الغالي مو نسيانينو، عبد الهادي عرابي مو نسيانينو، عبد الهادي عرابي مو نسيانينو، عبد الرحمن احمد مو نسيانينو، عبد الرحمن احمد مو نسيانينو، يوسف رياض مو نسيانينو، محمد صداغ مو نسيانينو، زكريا عبده مو نسيانينو، محمد احمد مو نسيانينو، حسن حسين مو نسيانينو، محمد عاصي مو نسيانينو، حسين نواس مو نسيانينو، عبد المهيمن مو نسيانينو، حسن الحسن مو نسيانينو، سامر صباح مو نسيانينو. شباب شباب تفضل شباب، الكل ايدينا فوق، الكل ايدينا فوق، الكل فوق شباب. كل فوق شباب، ولا واحد اشوف ايده تحكي، كل فوق شباب. يلا هز كفك هز وهز، ما زبطت. هز كفك هز وهز، دين محمد شرف وعز، دين محمد شرف وعز. هز كفك علي النطة، هز كفك علي النطة، حلبي يا من هذا البطة، حلبي يا من هذا البطة. ما في حشيش طرح اليديش، ما في حشيش طرح اليديش، بشارونك ما بدنا اياك، بشارونك ما بدنا اياك. شباب الله يعطيكم العافية، الشباب بدهم يروحوا عندهم امتحان، كلياتنا لازم ندعي لهم بالنصر. شباب نور السنكي الله معكم، نور السنكي الله معكم. شباب الله يعطيكم العافية وقدرنا عن مكافاتكم شباب، هذا شيء بسيط، جزء بسيط من ردة للشهداء اللي قدموا ارواحهم فداء لهالبلد هذا، فداء للوطن هذا. شباب سيدنا محمد.